عندنا السكر la tension. ربي يجيب شفاء ان شاء الله. ربي يرحمهم ويوسع عليهم، ما يدوم والو في الدنيا هذه. الله يرحمهم ويوسع عليهم، هادو راهم عزاز علينا بزاف بزاف. هذا واش. 60,000 ماتوا زوج صحاب، يعني ربي كيحب يديهم، ربي يحبهم، وهذا واش نقول. اخوان، نتمنى لهم الله الرحمة ان شاء الله، ونشكر الناس اللي قاموا بالواجب هذايا. ان شاء الله ما تعاودش هذه البلاصة، الضربة هذه باش تعاود ان شاء الله هكذا، وكل مسؤول يحكم المسؤول تاعو، يحكم المسؤولية تاعو، parce que هذو ما عندهم ربي راهم ولادنا، راهم ولادنا، وكيما يخدموا على ولادهم يخدموا على ولاد الناس. هذه نتمنى لهم ان شاء الله ربي يرحمهم وربي يثبتهم ان شاء الله. الله يرحمه. كيتحرك كيتحرك. ونتمنى الشعب الجزائري كاع يتوحد. وحبيت نبعث واحد ال message برك، ال message هذا خاصة لرئيس البلدية تاع القبة، لازم يخزر بعين الاعتبار الحي تاع العافية تاعنا حنا راهو في مأزق. ولادنا علاش ولاو صرا لهم هاد المشاكل هادو؟ واحد فيهم راهم يباتوا في ديورهم، الضيق قتلنا يا الضيق قتلنا تاع الصح يا خويا. لا فيه ريحه تاع بني ادم، هو شاهد ويستغفر الله، كي يجي يرقد يرمي عينه الحي هذايا، راهي الناس تاكل في بعضها. هذا بينا ولا راهو خونا ان شاء الله، ونطلبوا منه ان شاء الله ربي يقدره ويوفقه ان شاء الله. بارك الله فيك. نطلب لهم الرحمة ان شاء الله، نطلب لهم الرحمة ويرحمهم برحمة واسعة ان شاء الله، ويعطيهم الصبر فاميلة تاعهم، وبارك الله فيك. Thank you.